السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا بليبار اللي كيخدم على شي دوكيمون في الوورد في الإكسل في نابورت كال أبليكاسيون سيغمون كيخدم بلي كوموند كوبيي كولي. بيان سور كيخدم بلا ميثود كلاسيك بوطون droit de la souris ولا كيخدم بلي راكورسي كلافي كونترول سي كونترول في. في هاد الفيديو جبت لكم واحد طريقة جديدة، واحد لا ميثود اللي لا بليبار ما كيعرفهاش. هاد لا ميثود كتسمى لو بريس بابيي. داكوغ. دونك غنشوفو كيفاش كنأكتيفيو دابور هاد البريس بابيي، شنا هو البريس بابيي وكيفاش كنخدمو به. ما نطولش عليكم ندوزو للبراتيك. دونك عندنا واحد لو دوكيمون، عندنا دي سيرفيس هنايا، وهنا لتحت عندنا لي زومبلويي خصني ندير لهم كل واحد ندير ليه السيرفيس ديالو. دونك أنا باش غنبقى نكتب كل واحد نكتب ليه السيرفيس ديالو غياخد لي شوية الوقت، سورتو إلا كان عندي بليزيوغ امبلويي خصني نكتب ليهم السيرفيس ديالهم، ولا كندير ليه كوبيي كولي. كوبيي كولي إلا درناها بالطريقة العادية يعني بلا ميثود كلاسيك غنسيليكسيوني لو سيرفيس وغندير ليه بوطون دروا كوبيي. باغ إكزومبل غنجي غندير مثلا هاد السيت هذا سيرفيس، كيخدم في سيرفيس كوميرسيال. هاد دوزيام امبلويي كيخدم في سيرفيس باغ إكزومبل كونطابل. أوكي. سيبوزون هاد التروازيام بيرسون كيخدم عاوتاني كوميرسيال، دونك خاصني نرجع عاوتاني وندير كوبيي كولي. ألوغ كاينة واحد لا ميثود اللي ساهلة. شناهي هاد لا ميثود؟ هي تسمى لو بريس بابيي. بريس بابيي ستادير بأن الوورد كيكوبي ليا كاع هادوك لي مو ولا هادوك لي فراز اللي كندير ليهم كوبي كولي كيبقاو عنده، كيبقاو اونغيستري في واحد البريس بابيي يمكن ليا نرجع ليها في أي وقت. داكوغ. دونك دابور خاصني نأكتيفي لو بريس بابيي، حيت لما كانش مأكتيفيا خاصني نبقى خدام بلا ميثود كلاسيك كوبيي كولي بوطون دروا كوبيي كولي، دونك ياخد ليا الوقت بزاف. دونك باش كنأكتيفي البريس بابيي كاينة دو ميثود. غنشوفو لا بروميير ميثود. دونك لا بروميير ميثود كنمشيو ليها من لا زون دو ريشيرش في المنيو ديماري كنكتبو بريس. فوالا ها هي دونك لو بريس بابيي غندخلو ليها وخاصني نأكتيفيها. باش كنأكتيفيها تو سامبلومون في بلاصة ديزاكتيفا يعني ديزاكتيفي شفتوها ديزاكتيفيها، يعني واخا كندير كوبيي ما كيشجعش ليا داك لي مون اللي كندير لهم كوبيي. دونك أنا كنأكتيفي هاد لوبسيون بحال هاكا، غادي نأكتيفيها تو سامبلومون وكنخرج. داكوغ. جو فيرم هاد لا فونيتر. تري بيان. كيدير لي سيرفيس انفورماتيك، دونك غندير كوبيي وغنجي هنا بوطون دروا كولي. دونك هاد الموا هو تسجل دابا في بريس بابيي. سيبوزون هذا تا هو كيخدم في السيرفيس برودكسيون. فوالا غنديرو كوبيي كولي، كندير كوبيي كولي غير باش كيسجل ليا في البريس بابيي. دابا سيبوزون هاد السيد خديجة زوري كتخدم في السيرفيس انفورماتيك. دونك أنا السيرفيس انفورماتيك ديجا درت لي كوبيي. دونك باش نرجع نجيبو من البريس بابيي من الكلافيي عندي واحد الراكورسي كندير ويندوز مع في، ويندوز في. داكوغ. دونك غنديروها غنكليكي هنايا وغندير ويندوز في. روماركي بأنه كيعطيني كاع دوك لي مون اللي درت لهم كوبيي، شفتو بقاو مسجلين في البريس بابيي برودكسيون انفورماتيك كوميرسيال. هاد لي 3 مون هما اللي درت ليهم حيت في الأول ما كانش مأكتيفيا. داكوغ. ابخي لاكتيفاسيون سجلتني درنا كوبيي كولي 3 مون. دونك أنا سيبوزون هاد السيدة في السيرفيس دانفورماتيك غنكليك بحال هاكا، غنجي لهذا تا هو مثلا سيرفيس كوميرسيال غندير عاوتاني ويندوز في وغناخد باغ اكزومبل كيخدم في سيرفيس كوميرسيال انسي دو سويت. ما كنبقاش نعاود ندير اشاك فوا ندير بوطون دروا كوبيي كولي. D'accord. Vous voyez, c'est très simple et très pratique. Donc, la deuxième méthode, شنو هي la deuxième méthode. Donc, خاصني d'abord نديزاكتيفي باش نوريكم la deuxième méthode. Donc, نرجع ثاني بريس بابيي باش كنأكتيفيها باش كنديزاكتيفيها. داكوغ. غنعاود ندير ليها ديزاكتيفي ونخرج من البريس بابيي. لا دوزيام ميثود سيل فو بلاي هي كلافي كندير ويندوز مع في، ويندوز في. فوالا غندير ويندوز في. لاحظتوا معايا كيعطيني واحد الميساج هنايا تو سامبلومون كندير اكتيفي. ودابا يمكن ليا ندير كوبي كولي وهو غادي يسجل ليا كاع هادوك لي مول هادوك لي فراز اللي غندير ليهم كوبيي. داكوغ. دونك نتمنى يكون هاد الدرس هذا استفدتوا منه، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم حتى هما يستافدوا، وهذا هو الهدف ديال هاد لاشين. نشوفكم في فيديو قريب ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.